والله لازم ننتبه. هاي لا عليك ميدان رام 12 كل شيء مواد بحطوه بقلبها، كل شيء مواد قابله للتفجير. انفجار دمر نص بيروت، يعني كأنه كبب قنبلة ذرية على نص بيروت. واللي حصل ببيروت هو كارثة كبيرة ونكسة ما عرفت مثل بيروت بعز دين الحرب الأهلية. حصل حريق، تم الاتصال بفوج الأطفاء، لبوا النداء، نزلت آليات لإطفاء الحريق، وبعدين حصل انفجار كبير واختفيوا الآليات واختفيوا العناصر. مش هنقول مفرقعات ابدا، هذه يعني هي كلمه تثير السخريه. صحيح. مش مفرقعات، عم نقول في مواد شديده الانفجار.